سلام عليكم حبيباتي، ديروا j'aime، ديروا اشتراك، وما تنساوش تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد من عند اختكم درمولة. وكملوا الفيديو راح تستفادوا بزاف بزاف، وما تنساوش تخلوا لي تعليق اذا عجبكم الفيديو. طبعا شوفوا حبيباتي الامهات، بناتكم toujours معاكم، تخرجي خرجيها معاك، تروحي البلاصة خليها بجنبك، الوقت ماهوش يرحم، ما تعرفيش طول الضربة منين تجي. كاين اللي يذكروا واللي عندها بنتها ما تقراش مليح، وقفي مع بنتك وما تحسيهاش بالخوف وما تخلعيهاش، تخافي تنتحر ولا تهرب بعيد الشر يا رب. والام اللي ما راهيش تصلي ونهار كامل تجرى بالبيدون والنشاف في الدار وطلقت الفتات في الارض وقتلها توسويس على النظافة، الحالة كامل ما راهيش تعجب. ورانا نشوفوا الايامات يجروا حبيباتي، اللي ما راهيش تصلي غير تبدا تصلي، واللي ما راهيش متحجبه غير دير الحجاب، واللي راهي تسب وتقذف في الناس وتكذب وتدير الغيبة والنميمة غير تتقي مولاها، لخاطر ربي في اي دقيقة راح يقيم الساعة. ارجعوا لطريق الله، شدوا في صلاتكم وما تخلوش نهاركم يفوت بلا ما تقراو القران. هذاك ال vide اللي يكون عندكم في حياتكم ما تقعدوش قاعدين مع التليفون، سبحوا، اقراو اذكار، صلوا زوج ركعات. اهم شي حبيباتي عمروا ال vide بذكر الله، وربي يهدينا ويثبتنا اجمعين. الصلاة غالياتي، واكيد قبلها الوضوء، وشربي الماء بزاف، اهتمي بصحتك اولا، ما تقصريش في العبادات، وصفي قلبك، صفي قلبك، عيشي لنفسك، حلي نفسك، ارضاي بنفسك، عزي نفسك، تهلاي في نفسك، قيمي نفسك، كولي العزيزة، البسي العزيزة، خالطي العزاز، اضحكي مع العزاز، وربي يكبرك في طاعته. بطلي السكريات، خلي روحك ايجابية، ما تخميش في واش عطا ربي للناس وانتي ما عطاكش. ربي سبحانه عنده حكمة، ما تقلقيش على رزقك. ونوصيكم يا امهات ويا مرضعات، خاصة في الليل، اللي نسات دواها تنوض تشربو، اللي نسات الحليب تهبطو، كاش ما خليتي حاجة لميها، حمص ولا لوبيا نفخوها، chargeur قلعيه، وما تنسايش régler ال réveil للفجر. والمرضعات قرعه ما حذاك و tisane مليحة ليكم. الغاز حبيباتي ضربوا عليه طله، الماء بلعوا العوينات، القش صحابين الباطيمات ما تبيتوهمش برا، دخليه، خاصة اللي عندها جيران يصبحوا يفرغوا في الماء، واشربي دواك وردي بالك. وهنا حبيباتي الغاليات نكون وصلنا لنهاية الفيديو، ما عليا غير نقول لكم ما تبخلوناش بال like والتعليق اذا كملتوا الفيديو طبعا ووصلتوا حتى لهنا وعجبكم. واللي دخلت جديدة مرحبا بك يا العزيزة، ومع السلامة، أختكم المخلصة درموليتا.